يا قدس هيئ من ديارك ربوة لنزيل تربك فاحتفل بلقائه هو من سيوف الله جل جلاله أو من سيوف الهند عند قضائه فتح النبي له مناخ براقه ومعارج التشريف من إسرائه بطل حقيق الشرق من أحماله وقضية الإسلام من أعبائه لم تنسه الهند العزيزة رقة للشرق أو سهرا على أشيائه وقباؤه نسج الهنود فهل ترى دفن الزعيم مكفنا بقبائه الليل يذكر في الحوادث صوته والترك لا ينسون صدق بلائه قل للزعيم محمد نزل الأسى بالنيل واستولى على بتحائه فمشى إليك بجفنه وبدمعه وإلى أخيك بقلبه وعزائه اجتزته فهواك في أترافه ولو انتظرت هواك في أحشائه ولقد تعود أن تمر بأرضه مر الغمام بظله وبمائه نم في جوار الله ما بك غربة في ظل بيتي أنت من أبنائه الفتح وهو قضية قدسية يا طالما ناضلت دون لبائه الفتح وهو قضية قدسية يا طالما ناضلت دون لبائه.